نعاقب الموظف اللي يأخر المعاملة، بهاي نقدر نقضي عليها. لكن سمعتي الآن بهذا الفترة، أنت سمعتي فد يوم موظف تعاقب؟ لا. وما راح يتعاقب، لأن الكل مستفاد، والمصيبة واقعة بس على كاهل المواطن العراقي المسكين.